في سنة 59 كاندي صاحبة ال9 سنين تخرج من بيتها وتروح لبيوت الناس اللي جنبهم، ولكن يعدي الوقت وكاندي ما ترجعش لبيتها، والوقت ده ما كانش يوم ولا سنة ولا حتى 10 سنين. كاندي ما رجعتش بيتها لمدة 62 سنة. فيا ترى ايه سبب اختفاء بنت صغير في السن ده؟ وهل كان مجرد اختفاء ولا الموضوع اكبر من كده؟ شوف يا شريك العزيز، خليني اقول لك بكل صدق وامانه، وانتوا يعني عارفيني في الامانه ان دي من اغرب القضايا اللي مرت عليا في عمري كله، ومن اكتر القضايا اللي فيها الغاز وتفاصيل يمكن حتى عقلك ما يستوعبهاش. فحضر لي مشروبك اللذيذ والاكيد اكلك اللي بتحبه، واستعد لي لكميه الصدمات اللي هتقابلك، ويا ريت طبعا لو تكرمني بلايك حلو زيك علشان المحتوى يوصل للناس اكتر. وبسم الله نبدا بكوهات جديده. شريك العزيز ازيك؟ وقبل ما اسحلكم في تفاصيل اختفاء البنت دي، لازم الاول ناخد لفة في حياتها ونعرف تحديدا ايه الاسباب اللي خلتها تختفي. بتبدأ الحكاية عزيزي سنة 1949 وتحديدا في مدينة سبوكان في ولاية واشنطن، وطبعا في الولايات المتحدة الأمريكية. في السنة دي وفي المكان ده بتتولد بطلة قضيتنا النهاردة، كانديز إيلين روجرز، واللي كانت مشهورة بكاندي. اتولدت لعيلة بسيطة مكونة من أب وأم وهم إيلين وكارل. وفي سنة 59 وهي في عمر ال9 سنين كانت في الصف الرابع في مدرسة اسمها هولمز الابتدائية. كاندي كانت من الأطفال الرقيقة واللطاف جدا، بنت فعلا كانت تستحق الحياة وما كانتش تستحق أبدا اللي هيحصل لها. في السنة دي كاندي انضمت لمنظمة شبابية اسمها كامب فاير جيرلز، ودي على حسب ما فهمت كانت منظمة عاملينها للبنات في سنة 1910. وكان الغرض من المنظمة دي انهم يخلوا البنات يعيشوا تجارب مشابهة للي بيعيشها الصبية او الذكور او الاولاد ايا يكن، بحيث يخلوهم يخرجوا في الشوارع، يعملوا نشاطات معينة، يبيعوا خدمات للناس وهكذا. وبالفعل كاندي بعد ما انضمت للمجموعة دي بدأت نشاطاتها هي والبنات اللي معاها في المعسكرات، وكان انهم ياخدوا حلويات بالنعناع كده وتبدأ كل بنت توزعها على الجيران اللي موجودين في كل منطقة. والغرض طبعا من الكلام ده انهم يقدروا يجمعوا مبالغ علشان يطوروا من المنظومة دي. حلو الكلام لحد كده؟ للأسف مش حلو. ليه مش حلو؟ لأن الكلام ده طبعا خطر على الأطفال جدا اللي في السن ده، لأن ببساطة مش معروف البيوت اللي هيخبطوا عليها دي فيها مين، حتى كذلك لو فيها جيرانهم. المهم يجي يوم 6 مارس من سنة 1959 كاندي بتروح مدرستها وبترجع منها على البيت تلعب مع الكلب بتاعها، وكذلك تاكل كعكة دقيق الشوفان. مش انت ما بتحبش الشوفان؟ ما تقلقش، هنغفلك ونحطه لك في دقيق، ما احنا هنكرهك في حياتك، يعني هنكرهك. المهم الساعة 4 العصر خلصت وخدت النعناع بتاعها اللي كانت واخداه في المعسكر، وبدأت تطلع تخبط على أبواب الجيران اللي حواليهم وتبيعه لهم. وطبعا في التوقيت ده مدينة سبوكان في قلب عاصمة واشنطن كانت من المناطق الآمنة جدا، وده يمكن اللي كان بيخلي أهلها يطمنوا عليها وهي خارجة. ولكن أهلها ما كانوش متخيلين إن دي للأسف هتكون آخر مرة يشوفوا بنتهم فيها. كاندي خرجت من البيت توزع الحلوى اللي معاها، ولكنها ما رجعتش بيتها مرة تانية، وبدأت والدتها وجيرانها إنهم يبحثوا عنها في المنطقة. وفي الوقت ده والدها ووالدتها كانوا مطلقين وما كانوش عايشين مع بعض، فوالدها أول ما عرف الكلام ده انضم لفريق البحث وبدأ معاهم بحث هو كمان. ولكن بعد محاولاتهم في البحث بمفردهم للأسف ما وصلوش لأي حاجة، فقرروا في الوقت ده إنهم يلجأوا للسلطات علشان يساعدوهم. واللي خلاهم يلجأوا للسلطات إن كاندي كانت برغم صغر سنها بنت ذكية وواعية جدا، ويكاد يكون من المستحيل إنها ممكن تقلق أهلها عليها بالشكل ده. وخلينا أقول لك يا شريك العزيز إن عملية البحث دي كانت من أكبر عمليات البحث في تاريخ ولاية واشنطن، أو ممكن تكون كمان من أكبر عمليات البحث عن شخص مفقود في التاريخ كله. ولما جت الساعة 8 بالليل بدأت دايرة البحث بتاعتهم تكبر أكتر وأكتر، وتجمع عدد كبير جدا من الضباط والمتطوعين اللي موجودين في المنطقة، وبدأت الشرطة إنها تستجوب الجيران والمحيط بتاعهم. ولكن للأسف
الناس قالوا انهم اخر مرة شافوها لما كانت بتتنقل ما بين البيوت وتبيع النعناع بتاعها بشكل طبيعي جدا، وده طبعا للاسف ما فادهمش باي حاجة. وليه انا بقول ان دي من اكبر عمليات البحث اللي مرت عليا؟ لان الناس في الوقت ده ما كانوش بس بيبحثوا عنها وهم ماشيين على رجلهم، ده في ناس كانت بتدور بعربياتها، وكذلك كان في ناس بتركب خيول، وكمان بدأوا يستعينوا بالطيارات الهليكوبتر. والموضوع ما وقفش عند اختفاء كاندي وبس، ده للأسف حصلت المأساة الأكبر أثناء البحث عنها. بعد يوم واحد من اختفائها، وتحديدا يوم 7 مارس، خرجت طائرة تابعة للقوات الجوية وكان فيها 5 رجالة من السلطات، ولكن للأسف الطيارة وهي طايرة اصطدمت بخط كهرباء ووقعت في نهر سبوكان، وتوفى على أثرها 3 رجالة من أصل 5، وهم الطيار مارلوس راي، والرقيب ويليام ماكدونالد، والملازم كينيث جي. وطبعا الحزن خيم على المدينة أكتر وأكتر، وما بقيوش عارفين يحزنوا على إيه ولا إيه. ولو جينا رجعنا لعملية البحث بتاعتنا هنلاقي إن عدد المتطوعين في البحث كانوا أكتر من 1200 شخص. انت متخيل؟ وانتوا ممكن تقولوا مثلا يعني مفيش شخص واحد حتى اتصل بالشرطة وضاف اي معلومة. احب اقول لكم ان اتصل فوق ال 750 شخص، وكل شخص فيهم كان كلامه عبارة عن مثلا انا سمعت فلان قال كذا، فما كانش للأسف كلام دقيق او ينفع يبنوا عليه اي احتمالات. ولكن بدأ يحصل تقدم في القضية لما اكتشفوا دليلين. الدليل الأول، وده لقوه في نفس الليلة اللي اختفت فيها، وكان حوالي الساعة 9 بالليل، لقوا في الشارع اللي جنب البيت بتاعها 6 صناديق من النعناع اللي كانت بتبيعه. والدليل التاني اللي للأسف هيكون اللي ما كانوش يتمنوا إنهم يلاقوه، شابين، واحد منهم اسمه هاوارد لورانس وكان عمره 19 سنة، والتاني ريتشارد بيرجن صاحب 21 سنة. لقوا هما ماشيين في الغابة اللي ما تبعدش كتير عن بيت كاندي زوجين من الأحذية لطفلة صغيرة. خدوا الأحذية وسلموها للشرطة، واللي بدورهم راحوا لبيت أهل كاندي، واللي للأسف جدها أكد لهم إنها بتاعت حفيدته كاندي. وهنا بدأوا إنهم يكثفوا بحثهم حوالين الغابة دي. وفي يوم 22 مارس من سنة 59 طلع حفلة بحث كبيرة جدا من الناس على أمل إنهم يلاقوا أي أثر لكاندي. وبالفعل لقوها، ولكن ما لقوهاش بالشكل اللي كانوا بيأملوا إنهم يشوفوها عليه. لقوا الجسد بتاعها موجود في الغابة ومتغطي بكومة من القش، وبعد تشريح الجسد اكتشفوا إنها تعرضت للاعتداء الجنسي، وكذلك تم خنقها بجزء من الملابس اللي كانت لابساها، وجزء تاني من الملابس بتاعتها اتربط بيها رجلها الاتنين مع بعض. واكتشفوا كذلك على جسمها بقايا لبانة بطعم العنب. وعاوزكم تفتكروا لي كويس جدا اللبانة دي علشان هنرجع لها تاني قدام. طبعا بعد ما وصفت لكم منظر الناس اثناء بحثهم عن كاندي، فاكيد طبعا انتم متوقعين رد فعلهم بعد ما يجي لهم الخبر ده هيكون عامل ازاي. الحزن بقى مخيم على مدينة سبوكان باكملها، ومش بس مشاعر الحزن، ده كذلك مشاعر الخوف، لان الشخص اللي عمل كده في كاندي الاكيد انه مجرم وموجود في وسطهم دلوقتي، وسواء هم او اطفالهم فللاسف معرضين انهم ممكن يحصل لهم نفس الكلام اللي حصل للبنت دي. وطبعا زي ما انتم عارفين فترة الخمسينات والستينات وحتى لحد فترة التسعينات ما كانش فيه تكنولوجيا متطورة زي دلوقتي، او تحديدا ما كانش فيه تقنية الحمض النووي. ولكن يمكن كان الموضوع مبشر بالخير شوية، لانهم كان قدامهم 3 اشخاص مشتبه فيهم رئيسيين. طيب ايه بقى قصة ال3 مشتبه فيهم دول، وايه دخلهم اصلا بحوار كاندي؟ اكيد هنعرف. وال3 مشتبه فيهم دول كانوا كالتالي. اول واحد راجل عنده 50 سنة واسمه ألفريد جريفز، والشخص الثاني هو جيمس هاوارد صاحب 49 سنة. اما الشخص الثالث فهو هيو بيان مورس. فخلونا بقى ناخد لفة صغيرة في حياة ال3 دول ونعرف ليه تحديدا ال3 دول اللي كان مشتبه فيهم. الراجل الاول وهو ألفريد جريفز صاحب ال50 سنة، وده في اليوم اللي لقوا فيه الجسد بتاع كاندي لقوه منتحر جوه بيته. طيب ما ممكن الموضوع ده يكون صدفة؟ ما انا هقولك. اللي خلاهم يمكن يستبعدوا موضوع الصدف ان ألفريد كان متورط في اكتر من حاجة تخص المضايقات للستات. والاغرب انهم لما فتشوا بيته بعد ما انتحر اكتشفوا مقالات مقطوعة من جرايد ومجلات كلها متعلقة باغتصاب واعتداء على البنات الصغيرة والستات. ومش كده وبس، ده كذلك لقوا في شنطة العربية بتاعته إحبال ودبابيس، وده
اللي زود شكهم اكتر واكتر. ولكن طبعا مع تاخر التكنولوجيا ما قدروش ان هم يختبروا الحمض النووي بتاعه. اما المشتبه فيه التاني وهو جيمس هاورد صاحب ال 49 سنه، وده كان الشك فيه برضه بسبب تورطه في اكتر من قضيه جنسيه تخص الاطفال الصغيره، وحتى طليقته قالت ان انا شاكه ان هو المسؤول للي حصل للبنت الصغيره. اصيله ام فتحي. المهم بقى نيجي للبوس الكبير وهو هيو بيان مورس. هيو بيان مورس كان من القتلة المتسلسلين. وانت ممكن يا شريك العزيز يجي في بالك سؤال دلوقتي، وانت عارفنا نموت في الأسئلة، هل معنى انه قاتل متسلسل يبقى مشكوك فيه؟ احب اقول لك كلامك منطقي لانه مش بالضرورة فعلا، لكن تعمل ايه لو قلت لك انه كان معروف عنه سمة غريبة جدا، وهي انه بياكل دايما لبان بنكهة العنب. انت متأكد ان انت مجرم ولا ايه؟ ما تحرجناش قدام الناس. المهم انتوا اكيد ذاكرتكم مساعداكم وفاكرين ان الجسد بتاع كاندي لما لقوه كان عليه لبانة بنكهة العنب. وهنا بقى احنا محتاجين نتعمق شوية في حياة المعلم هيو ده ونعرف عنه شوية تفاصيل. اتولد هيو بيان مورس في سنة 1930 في مدينة كانساس، وحياة هيو كانت بشكل كبير مأساوية جدا وصعبة. اتولد لأب وأم متجوزين بعض بالعافية زي ما بنقول، وبمجرد ما خلفوه انفصلوا على بعض وكل واحد عاش حياته. طيب والواد الغلبان اللي لسه مولود ده؟ لا ده ادول جدته هي تتصرف فيه. والله يبارك لها اتصرفت فيه احسن تصرف، وما شاء الله يعني طلعت عين ام اللي جابه، ضرب واهانه وبهدله وكل اللي قلبك يحبه. وده بالتبعيه اكيد هيوصله انه يبقى كاره اي ته مربوطه ممكن تقابله في سكته. وكان اول اعتقال ليه سنة 51 اي في سن ال 21 سنة، وكان بسبب اعتدائه على بنته. وبعدها بسنتين هيقضي كمان 6 شهور مسجون بسبب تهمة السرقة في لوس انجلوس. لسه ما تتسرعش. بعدها بكام سنة وتحديدا سنة 55 في كاليفورنيا حاول يتحرش ببنت صغيرة عندها 8 سنين، ولكنهم في الوقت ده ما سجنوهوش وقرروا انهم يحطوه في مصحة نفسية، واستمر فيها لمدة 2 سنين وأطلقوا سراحه في سنة 57. ولكنهم هيكتشفوا بعدها إن فترة وجوده في المصحة ما ضافتلوش أي حاجة، لأنه بعد فترة قبضوا عليه بتهمة جنسية تانية. وبالمناسبة هيو كان غايته إنه يدخل غرف النساء بالليل ويحاول يمارس معاهم المهم بعد 2 سنين قرر يستقر فين بقى؟ في مدينة سبوكان في واشنطن بالظبط، هي نفس المدينة اللي اتقتلت فيها الطفلة الصغيرة كاندي. ومش بس نفس المدينة، ده كمان نفس السنة اللي هتموت فيها. ومن بداية السنة دي هيبدأ جرائم المعلم هيو ده تزيد أكتر وأكتر، وكان مقضيها قتل واغتصاب في كل اللي قبله، لدرجة إن الأمر وصل للإف بي آي وبقى مطلوب القبض عليه في أقرب وقت. وبالفعل قدروا بعد وقت إنهم يقبضوا عليه ويتحكم عليه بالسجن مدى الحياة. وطبعا بدون أدنى شك كل الناس كانت متأكدة إن هيو هو المسؤول عن قضية الطفلة الصغيرة كاندي روجرز. ولكن بعد استجوابهم المكثف ليه كان مصر إن ملهوش أي علاقة باللي حصل لها، وحتى لما اتعمل ليه اختبار لكشف الكذب نجح فيه، برغم طبعا إن الاختبارات دي مش دقيقة 100%. وتعدي الأيام وتيجي سنة 2003 ويتوفى هيو بيان جوه السجن. وفي الوقت ده قرروا ان هم يعملوا له اختبار للحمض النووي. وهنا جت المفاجأة اللي صدمت الكل، ان هيو بيان مش هو اللي مسؤول عن موت كاندي روجرز. وده كان خبر محبط جدا للسلطات وكذلك لكل احباء الطفلة دي. والوضع اللي عاشته المدينة قبل موت الطفلة دي بقى مختلف تماما عن الوضع اللي عاشوه بعد موتها. بقى الخوف على أطفالهم أو حتى أولادهم البالغين زايد جدا عن الأول، وده وضع طبيعي جدا بعد اللي حصل. وعدت أيام ومرت سنين، ولك أن تتخيل يا شريك العزيز إن القضية ما اتحلتش بس غير السنة اللي فاتت، أي بعد 62 سنة. وخلونا بقى نبدأ ناخد خطوة أبعد شوية في حل القضية دي. شرطة سبوكان وهي شرطة المدينة اللي حصل فيها الواقعة دي عرفوا بالتكنولوجيا الجديدة اللي مقدمها مختبر من المختبرات اللي يمكن اتكلمنا عليه في قضية قبل كده، وهو مختبر أوترام. مختبر أوترام اللي مميز فيه عن مختبرات الأحماض النووية إنه مش بس بيقارن الأحماض النووية وبيعرف صحابها، ده كمان ممكن ينشئ ملف تعريفي كامل للشخص ده
ويعرف مين عيلته وحتى نسله بالكامل. وده بالفعل اللي عملوه، واستعانوا بالسائل المنوي اللي كان بداخل كاندي نتيجة طبعا للاعتداء عليها. وللعلم ان السائل كانوا محتفظين بالعينة بتاعته من وقت الواقعة ما حصلت، واللي رفض مختبرات كتيرة انهم يستخدموا العينة دي، وكان سببهم ان العينة قديمة جدا وما نقدرش نعتمد على النتائج بتاعتها. ولكن مختبر اوترام خد المخاطرة وما همهوش، وبالفعل قدروا يضيقوا البحث في 3 أشخاص. وال3 أشخاص دول كانوا 3 شباب إخوات، وواحد من ال3 دول كان ليه نسل وهي بنت اسمها كاثي. وبالفعل بدون تردد السلطات تواصلت مع بنته واللي كانت في حالة صدمة، ولكنها كانت متعاونة جدا مع الشرطة، وبالفعل أعطتهم عينة من حمضها النووي علشان يقارنوه. وفعلا طلع متطابق 100% مع واحد من ال3 إخوات دول، وما كانش قدامهم غير خطوة أخيرة، وهي إنهم يختبروا الحمض النووي لوالدها نفسه. وطبعا مش محتاج أقول لكم إن والدها مات وشبع موت، ولكن لسخرية القدر إن والدها يطلع مدفون في نفس المقابر اللي مدفون فيها كاندي روجرز. المهم خدوا أمر باستخراج ما تبقى منه وخدوا منه العينة دي، وهنا كانت الصدمة الكبيرة. العينة متطابقة مع السائل المنوي اللي كان في جسد الطفلة كاندي روجرز، وبكده اللي مسؤول عن موت الطفلة دي هو راجل اسمه جون راي هوف. هوف على اللي جابك. طب يا ترى مين هو الأخ هوف ده وإيه علاقته أصلا بكاندي روجرز؟ جون ده كان عايش في نفس المدينة وهي مدينة سبوكن، وكان بيته بيبعد حوالي 1 كيلو بس عن بيت كاندي روجرز. دخل الجيش في سن 17 سنة، وبعد ما خرج من الجيش كان شغال مندوب مبيعات، وبعدها اشتغل في مصنع لتعبئة اللحوم، واللي على أثره هيتعرض لحريق صعب جدا هيؤدي طبعا لتشوه جزء كبير من وشه. ولا أخفيكم سرا إن الأخ جون ده تاريخه الإجرامي ما كانش بيصلي على السجادة يعني، لأنه بعد واقعة موت البنت دي بسنتين، وتحديدا سنة 61، كان بيحاول إنه يعتدي على ست وقلعها هدومها وحاول يخنقها بيها، وطبعا دي نفس الطريقة اللي ماتت بيها الطفلة الصغيرة. ولكن الست دي قدرت تهرب منه بعجوبة وبلغت عنه، وساعتها اتقبض عليه واتحكم عليه ب6 شهور سجن. المهم في الفترة دي اتجوز وكون عيلة، ولكنه في سنة 70 انتحر عن عمر يناهز 31 سنة. طبعا مش محتاج اقول ان عيلة كاندي كلها توفت، وعلى رأسهم طبعا والدها ووالدتها. والدتها توفت سنة 2006، ولكن والدها توفى سنة 1963، وسبب الوفاة كان الانتحار. وفي الغالب اللي أدى للانتحار كان بسبب طبعا اللي حصل لبنته. وفي ناحية تانية عيلة جون واللي من ضمنهم طبعا بنته كاسي كانوا في صدمة رهيبة جدا. وكافي قالت تصريح على موقع من المواقع ان الشهرين اللي فاتوا اتسلط الضوء على ظلم رهيب ضد بنت صغيرة بريئة ملهاش اي ذنب في اللي اتعمل فيها من شخص اقل ما يقال عليه انه مريض. انا بصلي وبدعي وبتأسف لكل احباء كاندي اللي عايشين او اللي توفوا، وللأسف لحد النهاردة مش معلوم ايه السبب الرئيسي اللي خلى جون يعمل كده في الطفلة الصغيرة دي. وانا دايما بقول في الحالات اللي زي دي ان انت مش عايش في الدنيا لوحدك. يعني ايه مش عايش في الدنيا لوحدك؟ يعني اي انسان انت بتأذيه وانت متعمد اذيته، فصدقني انت مش بتأذيه هو لوحده، انت بتشيل ذنب كل قلب ممكن يتوجع على البني ادم ده. والاذية لها اشكال كتيرة وانا اكيد مش هقعد اسردها كلها، وبتكلم كل ده طبعا على الأذية اللي انت متعمدها. وخد بالك انك كذلك بتأذي اللي حواليك انت، لانك زي اي نجاح بتحققه في حياتك بتخلي كل اللي حواليك متشرفين بيك، زي برضو اي أذية او جرم بتعملهم بتخلي كل اللي حواليك ماشيين وموطيين راسهم لمجرد بس انهم ينتموا ليك او انك تنتمي ليهم. فصدقني لو احسنت فانت اكيد بتحسن لنفسك، وفي نفس الوقت بتحسن لكل اللي حواليك، ودي قيمتها عند ربنا كبيرة جدا. فربنا يحسنني ويحسنك ويخلينا شرف لكل اللي حوالينا يا شريك الغالي جدا. وبكده يا شريك العظيم تبقى انتهت بكهات النهاردة. كالعادة بشكرك وممتن ليك على وقتك العظيم اللي بتسمح لي في كل مرة انه يكون من نصيبي. هستسمحك بقى في اللايك للفيديو لو نسيتني في الاول، وهستسمحك برضو في انك تخلي لي بالك من نفسك يا شريك الامر لحد ما اشوفك القضية الجاية على خير. سلام.